كما قلت لكم الاخوان عندهم مشكل كبير. علاش؟ لان باش تكون دكتور في الجزائر خصك تكون بعقلك، باش تكون دكتور خصك تكون بعقلك، وملي كتكون بعقلك كتفكر في هذا النظام ديالك الجزائري كتلقاه لا يمنحك اي فرصة فين تبان بشي حاجة زوينة على بلادك، ما كاينش. اصلا انت ما تايقش في بلادك. وانا عطيتك امثلة، عطيتك امثلة ديال ارغون. عرفتي شنو يكون عندك واحد الاسم بحال ارغون في الجزائر اصاحبي؟ راه عندكم واحد الزهر ما كاينش في الجزائر باش يكون عندكم واحد الفيلسوف سميتو ارغون، واحد المفكر. إبداعك هو هويتك التي اكتسبتها بعملك لا بمولدك، واحدة من المقولات المأثورة للباحث الفيلسوف محمد أركون. أركون فيلسوف عربي حداثي ولد في الجزائر ودفن بالمغرب. اليوم خزانته الخاصة تحط الرحال بالمكتبة الوطنية بموجب اتفاقية هبة لتمكين الباحثين من موسوعة كبيرة من الكتب المميزة. أسماء قليلة اللي مسجلة دابا الآن في هذا من 2000، من هاد العقود الأخيرة، راه المشرق ما عندهمش، المشرق ما عندهمش، عندهم يمكن واحد. المغرب الدولة المغرب، الماروك، المملكة المغربية، عندنا 5 الفلاسفة بنعم، 5 المفكرين. الجزائر عندها واحد، عندنا العروي، عندنا سبيلة، عندنا طه عبد الرحمن، عندنا الجابري، بقى واحد. لا، المنجرة ماشي فيلسوف، المنجرة ماشي فيلسوف، كنهضر على الفلاسفة. المنجرة ماشي فيلسوفة بن عمي، عندنا عموتة. مشى لي واحد، حمودي anthropologue ماشي فيلسوف ولكن anthropologue، حمودي، عبد الله حمودي، ديالمي في علم النفس. ديالمي في علم النفس. غير الاخوان ما تخلطوش شوية لا سميتو. بن جلون في الرواية c'est vrai حتى هو مفكر، ولكن الغالب عليه le côté. الحبابي قديم شوية، الحبابي هو باهم، هو العراب نتاعهم. حسن اريد، محمد شفيق، هادو اسم. المهم خلينا من اسماء الاعلام اللي كنقول لكم انا في الفلسفة، في الفكر وفي الفلسفة كاين 5: العروي، الجابري، سبيله، طه عبد الرحمن، هادو 4. زائد الى قدينا نزيدو حتى في الفكر tout ce qui يعني الفلسفة والانثروبولوجيا عندنا الحمودي. في الجزائر عندهم اركون ولا ارغون، ما عرفتش واش اركون ولا ارغون. هذاك اركون اللي عندهم قسوس قديم شوية عليه، قديم على هادو سميتو، قديم على هادو اللي ذكرت لك دابا، هو قبل منهم شوية قسوس، سابقهم ماشي بزاف. ما علينا، هاد اركون بن عمي فراسكم بانه ملي مات وصاب كلشي ديالو يجي للمغرب، ما تايقش في بلادو، ما تايقش في النظام نتاعو. ماشي غير هو، كاين واحد اخر عاود نسيت سميتو، حتى هو نفس الفعل، نفس القضية. جاب عاود المسائل ديالو كامل جابها للمغرب. مع هذاك نسيت، ما عرفتش، نسيت شكون هو. ما يمكنش تخدم شي حاجة انت مع داك الدولة، مع داك النظام اصاحبي.